قضاء النصر، قضاء النصر زبالة. هذا السوق صرفوا عليه 1,200,000,000. هذول بلاد التراب صار لهم سنة من هاي الجهة صور ذيك الجهة. صور ذيك الجهة. تعال. هذا بلاد التراب، كل سوق بيه تقريبا بال20 بلا دكتور. ليش ما يشتغلون هن؟ المن سنة صار لهم من مجدوداته وهاي دقمهن، شغلن يشتغلن، الطفيهن يطفن، ليش ما يشتغلونهن؟ اكو مسؤول شريف الناجد عليهن؟ زين هاي هذا منظر، هذا مال سوق، ليش؟ والله عمي الناشد وين ما عاد. زين هاي الناس المسؤولين اللي بالنصر التصوير وتطلع عضلاتها، ما يجي يشوف هاي الزبالة؟ ها هاي بلا دكتورات، هاي السوق متر اسبوعي، هذا بال20 بلا دكتور، وهذا الثاني بال20، وهاي ظلمه. هنا انواع الشغلات تصير بالليل، بس تحاكينا الناشد الشرطة همو يمهم، يم البلدية، يم القيمقام.